بسم الله توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولاي واحد مريض كيشاهد هذا الفيديو بغرض الشفاء اتمنى من الله عز وجل ان يشفيه عاجلا غير اجلا، او لك شخص مريض يعني ربي يشافيه ان شاء الله ويعجل له بالفرج والشفاء. احبتي فضلا منكم، وطبعا ليس امر فضلا وليس امر لكل من يشاهد الفيديو الان، ليس هناك اي مشكله انكم تضغطوا لايك على الفيديو، فقط لايك كتساهم ان الفيديو كيوصل للمرضى اللي محتاجين لهذه الوصفه. فبحكم يعني فعاليه هذه الوصفه انا كنطلب منكم رجاء تعملوا لايك للفيديو فضلا طبعا وليس امرا، ولمن يهمه الامر يشترك عندي في القناه ويفعل الجرس ليصلك جديد الوصفات. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. استغفر الله العلي العظيم. اذا كما كتلاحظوا في العنوان، هذا الفيديو او هذه الوصفه خاصه في إذهاب السعال أو الخشونة أو أوجاع الصدر أو آلام الصدر أو كل ما يتعلق بأمراض الصدر والربو، كذلك ضعف الكلى والهزل، وكذلك تعتبر مقوية للقلب والدماغ، ويعني نافعة بإذن الله للنسيان لمن يعاني من النسيان وسوء الفهم عفوا. وكذلك هذه الوصفة تصلح للإسهال، الناس اللي عندها يعني اسهال الدم والعديد من الامراض اللي كتعالجها غنذكرها لكم في هذا الفيديو. المهم هي بالنسبه لكل مرض عنده طريقه في استعمال هذه الوصفه. انا نذكر لكم بالنسبه للوصفه غنحتاجوا غنحتاجوا اللبان المر او ما يعرف بلبان الذكر الصالح للاكل، وسنحتاج الى الكزبره. طبعا بالنسبه لهذه الوصفه بالنسبه للامراض الثانيه ممكن ما غاديش نحتاجوا فيها الكزبره، لهذا تبعوا معايا الفيديو لكي اوريكم في كل مرض طريقه عمل وصفه اللبان المر. بالنسبه للمكون الرئيسي هو اللبان المر، وهكذا ياتي بهذا الشكل. انا بعض الناس كتقول لي الاشكال تختلف، فانا كنقول لكم تاتون باللبان المر اللي كياتي بهذا الشكل. ها انتم هكذا. بالنسبه لهذا اللبان كيتكون من مزيج متجانس تقريبا فيه 60% وحوالي 25% من الصمغ، لانه هو ماده تقريبا فيه الماده اللزجه، 5% فيه من زيوت طياره، ومركب يعرف باسم الاولبين، ومواد مره بطبيعه الحال، واهم مركبات الزيت الفيلاندرين والباينين كذلك. بالنسبه الان لعلاج بالنسبه لعلاج السعال الشديد والنزلات الصدريه كذلك، وبالنسبه للكلى كذلك اللي كتعاني من ضعف الكلى، غتعملوا بالطريقه الاتيه، هي انكم تعملوا، انا نقول لكم شفويا لكي لا اطيل عليكم الفيديو يكون خفيف وظريف عليكم. المهم غادي تاخذوا نقوم بغلي تقريبا حوالي ملعقتين من البقدونس المفروم مع كوبين من الماء، يعني كأسان من الماء، تغليوهم مع بعضهم جيدا حتى يعني يتركز الماء الى كوب واحد، ويكون يعني شكله يعني شكل يكون غليظ القوام، يعني يشرب تقريبا باضافه ما ذكرتش لكم هذا اللبن، باضافه اللبان تقريبا ملعقه من اللبان، يعني سنحتاج ملعقه كبيره من اللبان وملعقتين كبيرتين من البقدونس، تغليوهم في كأسان من الماء يكونوا متوسطين، وتبقاو تخليهم يغلون الى ان يعني يتبخر الماء ويصبح عندنا يعني فقط كأس من الماء مركز. فنشرب. بالنسبه لطريقه الاستخدام نقوم بشرب نصف الكأس في المساء والنصف الاخر في الصباح. هذا مفيد جدا لعلاج السعال الشديد والنزلات الصدريه، وكذلك لضعف الكلى، وكذلك اوجاع الصدريه والخشونه وكل هذه الاشياء اللي عندها علاقه بالصدر وبالكلى. بالنسبه للطريقه الثانيه او بالنسبه للاستعمالات الاخرى وفي العلاجات الاخرى، بالنسبه لسائر الامراض البلغم اللي عندهم الناس عندهم مثلا البلغم، يقومون بخلطه مع الماء، يعني ملعقه مع الماء تخلطوها تتركونها الى ان يذوب، يكون الماء من الاحسن ساخن وتشربوها. بالنسبه كذلك انه كيتخلط كذلك مع زيت الزيتون او لا السمسم، زيت السمسم او زيت الزيتون، كذلك لازاله الام الاذن، تقومون بتقطيره في الاذن. كذلك لعلاج ثقل اللسان، لمن عنده ثقل في اللسان كنقول لك انك يجب عليك انك تقوم طحنه وخلطه مع
الزبيب والزعتر، هذا لعلاج تقليل اللسان عفوا. وكذلك راه مفيد لمن يعانون من الام اللثه، يكفي انكم تعملوا او تطبخوه في الماء، وهذاك الماء تعملوا به كمضمضه في الفم. والناس اللي عندها الصداع وعندها الروماتيزم والاكزيما ولا تعفن الحروق وكذلك الام في المفاصل وعندها تجاعيد في الوجه، كذلك تستخدموا راه مسكن للصداع والروماتيزم والاكزيما وكذلك لتعفن الحروق. وبالنسبه انكم ممكن انكم تعملوه مع الصمغ العربي، الناس اللي كتعاني من الربو كذلك يعملوه مع الصمغ العربي، حتى هو مفيد مع الصمغ العربي. وكذلك الناس اللي تريد تقويه القلب والدماغ وعلاج النسيان تعملوا كذلك فقط تبخوه في الماء وتشربوا المنقوع هذا اللبان، فهو نافع بحول الله وقوته. هذه بعض الامراض اللي كيعالجها، وبالاخص يعني نركزوا اكثر على ضعف الكلى والهزل وكذلك السعال واوجاع الصدر او كل ما يتعلق بالصدر والبلغم. الناس اللي عندها البلغم يكفي كذلك انكم تشربوه مع منقوع او لا مع الماء. الناس اللي قلت لكم عندها ضعف النسيان كذلك ممكن انكم تعملوا كذلك بشتى انواعه بشتى طرقه عفوا، تعملوا باي طريقه، المهم انكم يعني تحاولوا انكم تعملوه بالطريقه اللي تستافد منها، حيث انك كتعاني من اي مرض يعني تستافد منها بالطريقه الصحيحه. اذا احبتي هذه هي الوصفه، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعايه الله، وان شاء الله نسمع لكم خبر الخير في التعليق. مع السلامه، ولا تنسوني طبعا من دعائكم.